سؤال 22 قال what is the osmotic pressure of the 0.997 molar من organic solution at 18 celsius. هني معطيني concentration، معطيني T، وقال لنا هذا organic compound، وبالتالي أو organic solution، وبالتالي دامنا organic معناته انه يتكون من CH الاتومز كلهم CH، وبالتالي ان هذا يكون non polar وبنفس الوقت يكون non electrolyte. فتكون قيمة الاي بالقانون بواحد، فيعني اكتبها واعوض عنها بواحد او اني ما اكتبها بالقانون. فعطوا عوض بقانون الاوزموتيك بريشر اللي هو باي ايكوالز الام تايمز الجاس كونستانت تايمز التي. طبعا هني احول تي الى كلفن واعوض يطلع معي الناتج بالاي تي ام. السؤال اللي بعده قال لنا عندي 2.59 جرام من سامبل، ومعطيني الامبيريكال فورمولا حق السامبل هذا اللي هي C5H4. دامنا معطيني الصيغة احسب الام دبليو تي حقتها حطها فوقها. قال is dissolved in 202 جرام من البنزين. قال the freezing point of the solution is 1.01 celsius below that of the pure benzene. قال what are the molar mass and the molecular formula of this compound. يبي الام دبليو تي حق الكومباوند هذا ويبي الموليكولار فورمولا. فمن خلال معطيني الكي اف، من خلال المعطيات احسب قيمة الام دبليو تي اول شيء حق الموليكولار فورمولا. عندي دلتا تي اف، عندي الكي اف، وعندي الماس سواء حق السوليوت او حق السولفنت، وبس المجهول الوحيد اللي عندي الام دبليو تي. فاعوض تطلع معاي الام دبليو تي ب 64.9975 جرام بير مول. من خلال الموليكولار فورمولا الام دبليو تي حق الموليكولار فورمولا اللي طلعتها توني، ممكن اطلع الفاكتور اللي استخدمه عشان اسوي مالتيبليكيشن للامبيريكال فورمولا اللي فوق، واطلع الموليكولار فورمولا النهائيه اللي هو يبيها. فلو اني قلت الام دبليو تي حقت موليكولار فورمولا اللي حسبتها توني من الخطوه الاولى على الام دبليو تي حق الامبيريكال فورمولا اللي حسبناها اول شيء، يطلع معي الناتج بواحد. فالفاكتور كم بواحد، معناته ان الصيغه نفس ما هي. اما لو طلع معي مثلا الفاكتور باثنين، فاسوي مالتيبليكيشن للامبيريكال فورمولا تطلع معي C10H8. السؤال اللي بعده قال a solution is prepared by dissolving 32 جرام من الهيموغلوبين in enough water to make up 0.98 liter in volume. قال if the osmotic pressure is found to be 7.9 millimeter mercury at 25 celsius calculate the molar mass of الهيموغلوبين. معناته انه شنو يبي الام دبليو تي حق الهيموغلوبين، ومعطيني الاسموتيك بريشر، معطيني الماس، ومعطيني الفوليوم، ومعطيني التي كي. بالتالي اعوض عشان اطلع قيمة الام دبليو تي لان الوحيد المجهول عندي بس بالقانون. فقيمة الباي معطينيها 7.9، احول مليمتر فاحولها الى اي تي ام اقسم على 760. قيمة الماس ب 32، ام دبليو تي مجهول احطها باكس على الحاسبة، على الفوليوم بالليتر هو معطيناها بالليتر 0.98. عندي قيمة الغاز كونستانت 0.821 تايمز التي، قيمة التي قال 25 سليزيوس احولها الى كلفن، وبالتالي تطلع معاي قيمة الام دبليو تي. سؤال 25 قال predict the relative solubilities in the following cases. نفس ما قلنا انه ممكن يعطيني قيمة ميو اول ما بلشنا الشابتر. فهني شنو معطيني؟ قال BR2 ان بنزين قيمة الميو مالته 0، معناته ان هذا non polar. وقال and in water it will be 1.76. شنو هذا؟ معناته ان هذا polar. دامنا 1.76 يعني اي قيمة اعطاني اياها، دامنا اعلى من الزيرو معناته انه هني polar. فالبي ار 2 الاساس انه non polar، فالنون polar like dissolve like صح؟ النون polar يذوب بالنون polar ما يذوب بالبولر. فبيذوب بالبنزين ولا بيذوب بالووتر؟ لا، بيذوب بالبنزين لانه non polar. البي قال عندي CH2O، الاو عليها 2 lone pair معناته انه polar. قال لي عندي 2 solvent، يا انه CS2 يا اني اذوبه بماي. CS2 قال لي ميو حقته بزيرو معناته CS2 non polar، والووتر معطيني قيمته معناته انه polar، فالبولر يذوب بالبولر معناته ان CH2 يذوب بالماي. زين عطاني KCl، الكي من المجموعة الأولى معناته ميتال، Cl نون ميتال معناته ان هذا ايونيك. معطيني 2 solvent CCl4 ومعطيني امونيا، قال لي CCl4 is 0D معناته انه non polar. الامونيا قال لي انه 1.52 معناته انه polar.
نفس ما قلنا الايونيك هو نفسه البولر، زين، فالايونيك يذوب بالبولر ما يذوب بالنون بولر، فالكي سي ال يذوب بالامونيا. سؤال 26 قال how many moles of K2CR2O7 does 999 ml وعندي 2.18 مولر من الكومباوند هذا يحتوي. يبي بالسؤال هذا يبي عدد المولات. شلون احسب عدد المولات؟ معطيني الفوليوم ومعطيني الام. من القانون البسيط اللي خذناه من كيمياء واحد، الان يساوي الام في ال، عندي الام وعندي الفي احولها الى لتر اقسمها على 1000 فيطلع معاي قيمة الان. سؤال 27 قال a chemist need to add 2.98 جرام من الجلوكوز to a reaction mixture. عندي خليط واحتاج اني اضيف عليه 2.98 جرام من الجلوكوز. قال calculate the volume in millimeter of a 1.55 molar glucose solution that would be used for the addition. معطيني MWT حق الجلوكوز، فبالتالي اللي يحتاج احسبه الفوليوم يبيه بالملي لتر. شو اللي معطى عندي؟ عندي الماس وعندي الام ومعطيني الان دبليو تي، فعلى طول تعويض بسيط. الان يساوي الام في ال، الان بنفس الوقت يساوي الماس على الان دبليو تي. عندي الماس اللي هو 2.98 وعندي ام دبليو تي 180.2، عندي الام اللي هي 1.55، المجهول الوحيد الفي ال، فيطلع معاي الفوليوم بالليتر اول شيء. بعدين نفس ما قلنا ان الكبير شو يسوي؟ يطق، فاقول تايمز 1000 فيطلع معي 10.669 ml. سؤال 28 قال calculate the molar concentration of oxygen in water at 21 Celsius for a partial pressure of 0.55 atm. وهني اعطاني قال Henry's law constant for O2 is 1.2 times 10 to the minus 2 mole per liter dot atm. هني شو اللي معطى عندي بالسؤال؟ معطيني الهنري كونستانت اللي هو K، ومعطيني البي اللي هو شنو؟ البارشل بريشر، ومعطيني تي. شو المطلوب مني بالسؤال؟ يبي المولر كونسنتريشن. نفس ما قلنا الام كابيتال هي نفسها السي، فما عندي قانون ام كابيتال يساوي البارشل بريشر تايمز الهنريز كونستانت، فعلى طول يجي على بالي اللي هو شنو؟ السي اللي هو السوليبيليتي. السي ايكوالز الكي بي، زين، وعندي قيمة الكي احطها وعندي قيمة البي وهو بالاي تي ام، فعلى طول اعوض فيها يطلع معاي الكونسنتريشن او المولر كونسنتريشن. بعدين شنو قال السؤال اللي بعده؟ قال which of the following has the lowest boiling point. نفس ما قلنا يعطيني molality او يعطيني molarity، يعطيني صيغة الكومباوند اللي عندي. قلنا شو نسوي بالسؤال هذا؟ احسب الاي وبعدين اسوي لها مالتيبليكيشن بقيمة المولاليتي او المولاريتي. ف احسب الحق الاول كي سي ال. اذا تفكك الكي سي ال، طبعا كي سي ال كم عدد مولاته؟ واحد، ما في شيء مكتوب قبله، فمعناته ان عندي واحد كي سي ال. كي سي ال اذا تفكك يعطيني كي بلس زائد سي ال ماينس، معناته 2 على 1، فاثنين ضرب 2.2 يطلع معي 0.4. الجلوكوز هذا كله كامل على بعضه ما يتفكك، فكأنه واحد. الاي ماله بكم؟ بواحد. ليش؟ لان الجلوكوز نون بولر نون الكترولايت، فبواحد، فواحد تايمز 1.1 يطلع 0.1. زين، عندي الكالسيوم نايتريت، زين، الكالسيوم سي اي بلس 2 بس واحد عندي منه. النايتريت اللي هي NO عندي كم منه؟ 2 مول، فاثنين زائد واحد 3 في 0.5 يطلع 1.5. بالنسبة حق دي عندي Al2 سلفيت عندي منه 3 والألمنيوم عندي منه 2، فاجمعهم معناته 5. الاي ب5 تايمز 0.1 معناته 0.5. بعد عندي الصوديوم سلفيت Na2SO4، الصوديوم عندي منه 2 والسلفيت SO4 كله هذا واحد، كله مع بعض اقول عنه واحد، فمعناته ان عندي 2 زائد 1 3 في 0.6 يطلع 1.8. وهني قانون نفس ما قلنا الدلتا تي في ايكوالز الاي في الكي بي تايمز الام. فمنو اعلى
واحد بالبويلينج بوينت فيهم اللي هو صوديوم سالفيت اللي هو الاي. منو اقل واحد اللي هو مطلوب بالسؤال؟ بيكون الجلوكوز اللي هو 0.1. سؤال 30 قال as the concentration of a solute decrease، قال freezing point فيها تزيد ولا تنقص، والvapor pressure يزيد ولا ينقص. هني عندي علاقة اللي كاتبها على الجنب ان كل ما يقل concentration تزيد الدلتا تي اف، زين، وتزيد الدلتا تي بي. العكس اذا زاد الكونسنتريشن اثنينهم يقلون. فبالحالة هذه الكونسنتريشن قال بالسؤال انه decreases، يعني معناته انه يقل، معناته ان الدلتا تي اف والدلتا تي بي اثنينهم يزيدون. فالجواب الصحيح يكون بي. سؤال 31 قال osmotic pressure of البوينت O22 molar من الصوديوم ايودايد NaI solution at 27 Celsius is 0.712 atm. Calculate the Van Hoff factor for sodium iodide at this concentration. بالسؤال هذا يبيني احسب قيمة الاي حق الصوديوم ايودايد من خلال المعطيات اللي معطيني اياها. طبعا شنو معطيني بالسؤال؟ معطيني osmotic pressure، معطيني الام، ومعطيني التي. المجهول الوحيد اللي عندي هو الاي، فعطول احول اي خليها قبل يساوي وانزل الباي للصف الثاني. فعندي قيمة الباي اللي هي 0.712 على قيمة الام 0.022. عندي الغاز كونستانت، التي احولها الى كلفن، فيطلع معي قيمة الاي اللي هو 1.3. سؤال 32 قال calculate the osmotic pressure of a sodium iodide solution that has a concentration of 0.022 molar at 27 Celsius. طبعا من خلال السؤال شنو قال؟ يبي الأوزموتيك بريشر. هل احط بالسؤال قيمة الاي ولا ما احط قيمة الاي؟ اي احطها. ليش؟ لان الصوديوم ايودايد، الصوديوم المجموعة الاولى ميتال والايودايد نون ميتال، معناته ان هذا ايونيك. بما انه ايونيك معناته انه الكترولايت، فاحط قيمة الاي. قيمة الاي كم بتكون؟ واحد من ال NaI، يعني بالمقام احط واحد لان عندي 1 مول من ال NaI. اذا فككت Na بلس زائد I ماينس كم مول عندي؟ 2. ف2 على 1 يعطيني 2. قيمة الاي باثنينه، فاثنينه ضرب الام كابيتال هي 0.022 تايمز الغاز كونستانت تايمز التي احولها الى كلفن، يطلع معاي قيمة الباي اللي هو الاوزموتيك بريشر ب 1.08 atm. وبس، يعطيكم العافية. واي ملاحظات اتمنى تكتبوا لي. السلام عليكم.